تحية لكل متابعين قناة عرب شيفت. اليوم تجربتنا من الإمارات العربية المتحدة لسيارة مميزة، سيارة إذا مرقت على الطريق أي شخص كان بأي عمر بيعرف شو هي هيدي السيارة. سيارة الجيب رانجلر انليمتد 2019 4 أبواب. صراحة مهندسين شركة جيب اشتغلوا على هالجيل هذا أنه تتميز عن الجيل السابق بهداوتها وبمشيتها على الطرقات، على الاستعمال اليومي، خاصة نحن بهالبلد هيدي بنتنقل كتير من مكان لآخر. خلينا نأرجيكم أهم الميزات اللي طرقت على هالجيل هيدا من الخارج ومن الداخل وميكانيكيا. تفضلوا معنا. رح نبدأ هلأ بالتصميم الخارجي من الأمام. أهم شيء بيميز الجيب هو الشبك بعده ب7 فتحات. بنرجع كمان الأضوية تغيرت، بفئة الصحارى صارت LED، أما بفئة سبور بعدها عادية بالضوء الأصفر. وبيرجع عنا هدول LED اللي هو الضوء النهاري موجود هون على الرفاريف. وهيك بنعرف السيارة انه هيدي موديل جديد، موديل 2019. اما البومبر حسنوه جملوه اكثر، حطوا الفوج لايت مع الاطار باللون السيلفر، لون الفضي، ليعطيها جمال اكثر وشخصية اكثر من الامام. اما بالنسبة للجنوط بيتوفروا ب 17 انش و18 انش، نحن معنا 18 انش على فئة الصحارى انليمتد. نحكي شوي عن الجنب. ضيفوا هون هالقطعة هيدي البلاستيك اللي هي مخروقة داخل المحرك، بيطلع منها هواء ساخن من المحرك. رجعوا ضيفوا الدعسة الموجودة هون اللي ما كانت موجودة على الجيل السابق. أما بالنسبة للأبواب وسعوا الباب الأمامي والزجاج صار أوسع، الرؤية صارت أوسع وأحسن من الجيل السابق. أما بالنسبة للشكل بعده الشكل هو ذاته، محافظين على هوية، على كاركتر جيب رانجلر. أما من الخلف أهم التغييرات اللي صارت على الأضوية الخلفية، صارت أكبر من LED، وكمان صار تغيير على البومبر، صار بيلبق مع البومبر الأمامي، خاصة الفتحات اللي موجودة هون صار التصميم تبعها مثل تصميم فتحة الفوج لايت على البومبر الأمامي. الإطار الاحتياطي بعده موجود من الخلف، زادوا عليه كاميرا عالية الجودة موجودة هون بتراقب لنا نحن لما بنركب ريفرس شو عم بيصير خلفنا. هلا صار وقت نروح على اجتماعنا لأنه تأخرنا كتير. خلينا نشوف السيارة، نحن ورايحين على الاجتماع عنا مسافة تقريبا شي ساعة سواقة. خلينا نشوف هالسيارة بزحمة السير ونرجع ننتقل لمرحلة تانية. تفضلوا معنا. نحن هلا علقانين بزحمة المدينة، ولنغير المود شوي ولنكون شوي ايجابيين خلينا نستمتع بالساوند سيستم اللي موجود على الجيب رانجلر. الجيب رانجلر هي صراحة سيارة في الواحد عن جد يعني كل ما عم نسوقها نحن كل ما عم نستمتع فيها أكثر، وعم تعطينا الراحة الكاملة اللي هي بنقدر نتنقل فيها من منطقة لمنطقة. ونحن كل شغلنا خلال النهار بيكون بالسيارة، عم نتنقل من محل لمحل. نحن اللي عم نسوقها نسخة الصحارى انليمتد الفور دورز، تيجي فولي لودد مفولة مع 6 سماعات وسبوفر بالخلف، سبوفر الباين، وبيعطي صوت مميز جدا. وهذا بخلينا على طول بالمود الايجابي نحن ورايحين على الاجتماع تبعنا. نحن وصلنا هون على الاجتماع، خلينا نطلع نخلص الاجتماع وان شاء الله يكون ايجابي.
الحمد لله خلصنا الاجتماع تبعنا بنجاح، وهلا رح ننتقل لمكان تاني بالجيب رانجلر. خلينا نشوف لوين رح ننتقل. وهلا نحن صرنا ماشيين على الطرقات السريعه، ماشيين بسرعه 100 كيلومتر بالساعه، ونركز على اهم شغله ركزوا عليها شركه جيب، هي العزل داخل السياره. ما ننسى انه هيدي سياره بينشال سقفها. معنا سياره نحن الهارد توب، وفي سياره السوفت توب، وفي سياره كمان اديشن بتنزل اللي هي نص، يعني بيجي السقف سوفت توب وبيجي الجوانب السقف هارد توب، وبكبسه زر كهربائيا بيفتح السقف كلياته للخلف. وهيدا بيساعد كتير الجنس اللطيف لما بدهم يسقفوا السياره بيفتح بالكامل للخلف. سياره الجيب بتيجي بثلاث فئات، بتيجي فئه السبور، بتيجي كمان بيبان واربع ابواب، بتيجي فئه الصحارى كمان بيبان واربع ابواب انليميتد، وبتيجي فئه الروبيكون هي فئه مخصصه للاوف رودينج، للصخر، للشباب اللي بيحبوا الاوف رودينج. واحسن ما يعدلوا ويدفعوا مصاري كثير يجيبوا السياره العاديه ويدفعوا عليها، بيقدروا يشتروها جاهزه مجهزه لهالطرقات هيدي. بنشوف من الداخل التغيرات اللي صارت بالسياره، تغيرات عصريه صارت بتلائم حياتنا اليوميه. يعني الشخص اللي بيستعمل سياره كل يوم بده هدول الميزات، احدث تكنولوجيا تكون موجوده بالسياره. وجيب اشتغلوا على هالموضوع وطبقوها على الجيب رانجلر. الشاشه بتيجي هون بمقاس 8.4 انش على اللمس، وموجود فيها كل الاعدادات، حتى اهم اعدادات انا حاطه هلا هي اعدادات الاوف رود. نقدر نحن نراقب ونشوف درجه الحراره الموتور، درجه حراره الزيت، درجه حراره الجير بوكس، خاصه لما نكون نحن على الاوف رودينج. في علامات مميزه بالجيب صراحه بتلفت للنظر، هو علامه الجيب الويليز. مثل ما بنعرف السياره بلشت بالاربعينات، كانت سياره حربيه، يعني تخيلوا انتم من الاربعينات هيدي السياره موجوده، حاطين كل التكنولوجيا وكل خبره جيب موجوده بهالسياره هيدي. موجود العلامات بنشوفها هون على الجير بوكس، بنشوفها على الزجاج الامامي، بنشوفها على الجنوط حتى. يعني علامه هيدي الويليز مميزه جدا وبتلفت للنظر. والحلو من داخل السياره انه الزرار كلياتها بعدها موجوده، التحكم بالزرار كلياته، الاي سي وكل هالشغلات بعدها موجوده بالنص، حتى الزرار تبعون الزجاج بعدها موجوده التقليديه بس نزلوها لتحت. الجميل بهالموضوع هيدا بالتصميم الداخلي انه بعده الاطار حطوا اطار من الالمنيوم مع البراغي لتاخذ شعور رياضي مميز بهالشكل هيدا الموجود بالنص. حتى بنشوف الفينيشنج، يعني بنشوف التابلو هون الفينيشنج كلياته من الجلد مع الستيتشنج موجود. يعني شغلين الجماعه اشتغلوا على جيب لحتى تكون قد ما فيهم تكون يوميا. الشكل بعده هو ذاته، بس الشغلات اللي هي بتريحك انت وعم تستعمل السياره كل يوم كلياتهم طبقوها على جيب رانجلر. صرنا عم نشوف كتير هالسيارة موجودة على الطرقات بالإمارات العربية المتحدة وغير دول عربية. كان سموه الشيخ محمد اللي هو حاكم إمارة دبي كان عم بيسوق سيارة روبيكون لون أبيض. هو معروف وبيتميز بسيارته، وهو بيحب الجي كلاس، بيحب هيدا السيارة اللي شكل البوكسي كارز. عنده جي كلاس، وهلأ شفناه من فترة بالروبيكون أبيض لما كان في سبق خيل بالصحراء. وهيدا بيحسسنا انه سمو الشيخ بيحب هالسياره هيدي وبيعرف الكابابيلتي تبعيتها على الاوف رودينج للروبيكون. اجى وقت الماكينه هلا، القلب النابض لهالسياره هيدي. بعدهم محافظين على الماكينه البنتا ستار اللي هي 3.6 لتر، بتولد 284 حصان مع 347 نيوتن متر من العزم. انا بالنسبه لي هالمكنه هيدي بزياده على هالسياره هيدي. ومنلاحظ كثير بالجيل هيدا اشتغلوا كثير على مصروف البترول بهالسياره. يعني بنلاحظ نحن اليوم تقريبا طول النهار عم نبرم بالسياره، ما خلينا محل بعد التانك نزل تقريبا 20 ل 30%. وسبب تحسين هالوقود هيدا هو هيدا الجير بوكس اللي هو من 8 نسب. فعلا هيدا الجير بوكس عمل تغيير جذري لهالسياره. اذا انت ماشي طرقات طويله مسافر من منطقه للتانيه، بتحس السياره انه صارت كتير رحبه كتير سلسه. صراحه نحن شهدتنا مجروحه بهالسياره، حكينا عنها كتير. انا شخص بعرف هالسياره وبعرف الجي كي. شو رح نعمل هلا؟ في اشخاص انا بعرفهم بيسوقوا معنا موتورسيكلات عندهم الجيل السابق اللي هو الجي كي، وحابين يعرفوا شو هي الجي ال. نحن مش رح نخبرهم، رح نجيبهم يطلعوا يجربوا هالسياره هن لنشوف الفرق بين الجي ال والجي كي اللي هو الجيل السابق.
حكينا كتير نحن عن السيارة من الخارج ومن الداخل. صراحة من أسبوعين تقريبا كان معي نسخة الروبيكون وتصورنا صورة جنبها ونزلتها على السوشيال ميديا على الفيسبوك. صديق من الأصدقاء اللي عندي إياهم بلش يتحركش فيه يسألني عن السيارة جديدة. قلت له طول بالك لنجيب، لأنه كنت متوقع أجيب السحارة ونجربها. هلأ شو رح نشوف؟ رح ناخد نحن نحكي على التليفون ونشوف ردة فعله هو وشو رأيه بالسيارة كهو شخص عنده الجي كي الجيل السابق من هالسيارة هيدي. خلينا نحكي وندق له ونروح لعنده وخليه هو يجربها بذاته وهو يحكي لنا ردة فعله عن هالسيارة هيدي. مرحبا سامي. فادي كيفك؟ فادي معك، كيف صحتك؟ ماشي الحال؟ ايه ماشي الحال، شو زمان اخبارك؟ الحمد لله. عندي خبر حلو لك، جبنا السحارة هلا عم نجربها مثل ما قلت لك على الفيسبوك وقت بعثت لي مسجز. حابب اجي لعندك ايه تجربها انت شخصيا وتعطيني ردة فعلك، شو رأيك؟ والله يا ريت، يلا عظيم، هذا خبر كثير حلو. يلا ثانك يو سامي. سامي الله يرضى عليك بليز يلا. ابعث لي اللوكيشن تبع بيتك لحتى سوق لعندك. اوكي. يلا حبيبي، سي يلا الله معك، مع السلامة، بنشوفك. باي باي يلا. باي. باي باي. وصلنا لعند الاخ سامي. اخ سامي صديق ونحن بنسوق بايكات مع بعضنا، يعني صار لي فتره ماني شايفه هيك، وهو بيحب السيارات وبيعشق السيارات. صراحه سامي عنده سياره جيب برانجلر القديمه لمرته، بس بضل بيسرق لها اياها، بضل عم بيسرق لها اياها وعم بيسوقها. راح لعب لها بعقلها، ركب لها دواليب وجنوط كبار ليطلع فيهم على الصحراء، بضل بغير لها بعقلها وهيك. سامي انت ما شاء الله عنك بتفهم بالسيارات وبتحب السيارات، ونحن بدنا شخص يحب السيارات لحتى يلمس الفرق بين الجيل القديم والجيل الجديد. خبرنا انت اول ما طلعت بالسياره شو حسيت، وشوف انت هيك اعطينا ردة فعلك لحتى المشاهدين. انا حكيت عن السياره، حكيت شو حسيت بالسياره، بدي شخص عنده الجي كي الموديل القديم هو يحكي عنه ويخبرنا اكثر، لحتى العالم اللي عندهم القديمه يروحوا يجربوا الجديده ويشوفوا الفرق كمان مثل ما انت هلا عم تشوف الفرق. بكل صراحة أول ما قعدت فيها، أول ما مشينا بأول ثواني بين معي الفرق. فرق كتير كبير، مريحة كتير. حسيت كأنه فيها زعم أكتر، كأنه فيها قوة أكتر السيارة. تابلو تبعها والديزاين تبع الشاشة تبعها الكبيرة، المفاتيح الراديو والمكيف، فرق كتير كبير. يعني سيارة جديدة فينا نعتبرها، فرق كتير كبير. ما كنت متخيل انه الفرق هالقد حيكون بين القديمة والجديدة. طيب سؤال، اللي عنده القديمه هلا بيقول لك انه انا ليش بدي جدد، ما هي تقريبا نفس الشكل. انت كشخص عندك الجي كي القديمه كنت تفكر تغير ولا كيف شفتها للسياره انت؟ لانه نحن انا بامن بالنظره الاولى مثلا بالسياره، بحس النظره الاولى يا بتشدني السياره يا ما بتشدني. ما كنت مفكر كتير، حابب غير لانه سيارة جديدة، بس ما كنت كتير مشوق ومحمس انه غير. من اول اقل من دقيقة طلعت سقت هيدي، بعتقد بكرة رايح غير. الجيب عندها تاريخ من سنة 1941 من الحرب العالمية الثانية، عندهم هالاكسبيرينس وهالخبرة بالفور ويل سيستم، وهيدي السيارة عندها قدرة تحمل مش طبيعية. بس هن الهدف طبعا بهالسيارة هيدي انه تنساق كل يوم، يعني خلص تنساق كل يوم، يعني تستعملها انت كل يوم، مش بس تستعملها للاوف رودينج او تطلع فيها صحراء او جبل او صخرة او اي شيء او مي. شو رأيك انت؟ مزبوط مثل ما انهم مصممينها هالسياره؟ انت بتجيبها يعني تسوقها كل يوم، تروح الميتينجز تبعونك، تروح مثلا تجيب اغراض، تنقل العائله مثلا على المدرسه، أكيد. تقدر تستعملها كل يوم؟ اكيد 100%. واللي ملاحظه هلا كمان من هلا المشي ودغري اول ما اخذتها طلعت فيها على تمشي على هاي واي حتى اعرف كيف الهواء والصوت لانه الجي كي القدام معروفين على الطريق الطويلة بضج وهيك. اللي سمعت انه هون محسنين كتير على قصة الصوت من قدام. الطريقة اللي عملوها كتير حلوة، عطيوها سيارة عادية بس بنفس الوقت بعدها اقوى من القديم. هذا اللي انتبهت له انا باول نظره هيك، بس كنت مثل ما قلت لك اول مره عم شوفها عن قريب وهيك محمس تطلع جربها. كثير حلوه يعني السياره.
هن عملوا هيدي الصحارى لتكون سيارة يومية سموث، يعني سلسة على الطريق بشكل انه ما تتعب منها، ما تنزعج منها. عرفت كيف؟ اشتغلوا كتير على الصوت. مثل ما حكيتكم انه زلمة عنده شغف السيارات، يعني حكي على شغلات لسه ما سألته عنها، حكي على الصوت، حكي على العزل، دغري لمسهم. زلمة فهمين سيارات. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. رح ننتقل لمرحلة تانية هلا، ونروح نشرب فنجان قهوة انا وسامي، ونحكي بعد عن البايكات وعن الموتورسيكلات وعن السيارات. يعطيكم العافية، ولا مرحلة تانية. من بعد ما مضينا اسبوع مليء بالشغل والارهاق، قربت نهايه عطله الاسبوع. نهايه عطله الاسبوع رح تكون معنا مميزه مع الجيب. نحن هلا رايحين على البحر، ولنروح على البحر رح نغير شكلها لهالسياره لتتلائم مع مظهرنا. صراحه بالجيب رانجلر ما فيك تعتل هم لما بدك تفك البواب، لانه بمفتاح واحد تقدر بس تفك البواب كلياتها، وعمليه بتاخذ، يعني انا كشخص بقدر فك البواب لوحدي حتى مع السقف، بس بحتاج مساعده بحمل السقف بنقله من السياره للارض. شوفوا معنا المفتاح اللي رح نستعمله بس لنفك كل البواب والسقف، وبعد ما بنفك البواب بتشوفوا السياره صارت سياره تانية ملائمه لمظهرنا. تفضلوا معنا لنفك البواب وشوفوا كيف بنفك البواب. مثل ما شايفين الحلو بالجيب رانجلر انه اخذت معنا 20 ل 25 دقيقه غيرنا السياره، صار معنا سياره جديده بالكامل مكشوفه من الجوانب ومن السقف، وكلياتها شغله براغي. يعني كل باب في بقلبه 3 براغي، وتقريبا الباب بياخذ معنا 3 دقائق ل 4 دقائق لنشيله. اهم شيء يكون عندنا محل ستورج، مثل ما شايفين هون عندنا نحن ستورج حطيناهم بالستورج. خلينا نرجيكم البراغي كيف جميع جيب اشتغلوا حتى على البراغي مشان ما تضيع، لانه البرغي كثير حساس. خلينا نرجيكم وين محلهم. مثل ما شايفين هون بالخلف حطينا هون البراغي تبعون الباب، هون عندنا البراغي تبعون الروف، وهون عندنا البراغي تبعون الويندشيلد. الويندشيلد صراحه رح نخليها لانه في هواء هلا رح نخليها، بس كمان فيها 4 براغي بتقدر تنطوى للامام وتصير مثل شكل الويليز اللي طلعت بالاربعينات. من بعد ما صار عندنا سياره جديده مكشوفه، خلينا نطلع على البحر ونرجيكم مغامره شيقه جدا. تفضلوا معنا.
متابعين عرب شيفت، بس نعطيكم فكره نحن شو عم نعمل. نحن وصلنا مرحله الواحد، كل واحد عنده هوايه بيطلع عليها. نحن بعدنا بعطله نهايه الاسبوع، حبينا نطلع على الصحراء نجرب السياره كمان على الصحراء. هيدي الصحراء مع انه معموله للسيتي وللمدينه، بس حبينا نطلع كمان نجربها على الصحراء. فنحن طلعنا لهون، تلاقينا بالاخ محمد والاخ جوزيف. خلينا ناخذ نحن رده فعلهم، شو رايهم بالسياره. شو محمد؟ مبسوط شايفك انت مكيف. مبدئيا يعني السيارة بالرمل متوقعتهاش بهالطريقة هاي. كتير السيارة سموث بالنسبة للجيل الجديد من الجيب. أنا عندي الجيب اللي هي الجي كي، فرق كتير واضح عن السواقة بالرمل. حاسس انه بالنسبة للجير تبعها كتير ريسبونسيف تبعها أكتر، عالي بكتير ردة الفعل للسيارة لما تركب الديونات بالصحراء. وصراحة مبدئيا أنا حاليا مبسوط ليك مبسوط. انت معدل كتير على سيارتك. شو بتلاحظ هون الفرق بين سيارتك وسيارتك؟ معك انت الروبيكون صح؟ مزبوط، معي الروبيكون طبعا مجهزه كامل بالصحراء بالنسبه للترفيع، بالنسبه للاطارات، بالنسبه للسسبنشن. بس شايف الجي ال مع انه هي مبدئيا انا شايفها ستوك، يعني مش معدل عليها اي شيء بالضبط. نحن بعدها ستوك. وحاسس انه مستعد استخدمها باماكن كتير اجريسيف. ما شاء الله عندك الله. واو لا انا كتير انبسطت بهالسياره هاي، حتى سوقتها على الرمل ما توقعتش. لا يعني 10 من 10. انت كيف حسيتها على الطريق العاديه يعني؟ الحين بالنسبه للطريق العاديه فرقت كتير عن سيارتي من ناحيه واحده اللي هي انا بشوفها مهمه كتير. الحين مثلا نحن سياراتنا الجي كي هي فيها 5 جيار، فبالتالي وانت ماشي على سرعات عاليه زي مثلا على سرعه ال 120 و140 السياره مش مرتاحه. تحس السياره دائما الار بي ام عندك تسارع عالي، مش مريحه السياره. فبالتالي نحن عندنا حتى كمان بالنسبه لصرف البنزين على السياره تبعتنا الجي كي كثير عالي بالنسبه للصرف اللي شفته انا على الجي ال. يعني صرف البنزين واحد كثير كويس. اثنين بالنسبه للجير تبعها بتحس حالك سموث، ما بتسمع مثلا السياره متضايقه مثلا، او السياره مثلا العزم فيها مثلا طالع مثلا على الار بي ام 3.5 او 4. فانا بالنسبه للجير صراحه ارتحت له كثير، وكثير شايفه على الطرقات العاديه استخدام يومي مريح جدا. جد قاعد بعتبر انه لازم اتشيك على سيارتي اشوف اذا بقدر اغيرها بالجي ال، واتصل مع الوكيل تبعنا نشوف اذا بقدر يعني يعطينا باكج حلو او اوفر حلو للسياره الجديده. لانه جد انا تغير بالنسبه لرايي بالنسبه للجي ال، يعني انا بعتمدها 100%. واي حد من الشباب اصحابنا بتكلموا عن السياره هاي جد بدي احكي لهم انه هاي السياره متعتها مختلفه تماما. ما شاء الله الديون اللي عم تطلع. طيب بدنا نخلي دور لجوزيف يسوق كمان لانه ما شاء الله عنك انت كيفت. رح روح ياخذ لك الروبيكون. معنا الاخ جوزيف كمان من لبنان، هاوي اوف رودينج. خلص هلا سواقه، سقنا نحن اوريدي على الطرقات العاديه، بس هن بيحبوا الشباب يسوقوا على الاوف رود. خليه يسوق شوي لنشوف، نعطيه هيك شي دقيقتين يشوف السياره، وخلي بعدين يحكي لنا عن السياره. اللي عم شوفه هون انه انا عم بقدر اتحكم بالسياره مثل ما بدي، اي جير بدي ركبه عم يركب دغري معي. بيرفورمانس للجير بوكس عالي، ماشي كاني ماشي اون رود صراحه. ونحن هلا على ديونات عاليه، مش حاسس باي خطوره. انت اسم الله سيارتك عامل لها ليفتنج وهيك، كيف تحس هيدي مقارنه بسيارتك؟ انت معليها كثير للسياره تبعيتك. سيارتي انا معليها وحاطط لها دواليب كبار. عندي 2.5 انش ليفتنج. حاسس انه سياره جي ال ماشي نفس مشية سيارتي. ما شوف اي شيء فرق بالسياره، اسم الله ماشي ما عم توقف ابدا ولا باي محل. الجير بوكس منيح انه غيروه كمان. نحن سايقين هلا 4 دورز، مش عم حس انا ابدا انه في فرق بين 4 دورز وال2 دورز. هيدي نقطه مهمه، لانه عندنا نحن 4 دورز صح، انت سيارتك ال2 دورز. انا 2 دورز وجبت قصد 2 دورز كرمال السياره تكون احسن معي بالصحراء. بس اللي عم شوفه فرق كتير كبير بين الجي كي 4 دورز والجي كي 2 دورز. انا كان عندي خبره شوي من اصحابي بالجي كي 4 دورز. السياره بدك كتير تعدل فيها، كتير ترفع فيها كرمال السياره تكون ماشي معك مزبوط.
شباب مثل ما شايفين، يعني جبنا نحن شباب اخوه هون، نحن مثل ما شايفين عرب يعني، وهيك طلبنا منهم انه يساعدونا يطلعوا يسوقوا هالسياره ويعطونا بس رده فعلهم. يعطيكم العافيه، وخلينا ننتقل لمرحله ثانيه. وصلنا للمرحله الاخيره. مرحلتنا الاخيره هي عباره عن الامان. خلينا نحكي عن الامان بالجيب رانجلر. الامان بالجيب رانجلر بيتركز على عواميد السيفتي اللي موجودين هون وعلى الجسر الموجود هون، هذا اكثر شيء بيركزوا عليه. اما بالنسبه للاولاد اللي بيجلسوا ورا، في عندنا اللوك موجودين هون تبعون كرسي الامان اللي بنأمن، رب المنزل بيأمن انه يحط اولاده ورا ويأمن انه زوجته تسوق السياره. حتى منشوف الولد الصغير اللي عمره أقل من 2 سنين، من لما هو بيشوف الجيب رانجلر من برا وجاي داخل عليها ليجلس بالمقعد تبعه بالكار سيت بينبسط، والبسمة بتجي على وجهه. شوفوا البسمة، يعني الفيديو هو بيتكلم عن بسمة الولد الصغير. وصلت حلقتنا للنهاية. فعلا برهن الرانجلر الجي ال الجديد انه سيارة عملية ومريحة جدا للاستعمال اليومي. نحن اخذناها اكثر من 7 ايام، استمتعنا فيها بكذا شغلة. قدرنا استمتعنا فيها على البحر، اخذناها على الصحراء، وبنشكر نحن كل شخص قدرنا لقيناه بطريقة عفوية قدر حكي عنا للسيارة مقارنة بالجيل القديم. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا، ان شاء الله حلقة جديدة بسيارة جديدة وببلد جديد. وبالنهاية بنشكر نحن كل شخص عم يدعمنا، عم بيشترك بقناة أرب شيفت او عم بيفعل الجرس، لانه هيدا كلياته بيزيدنا نحن قوة لحتى نجرب سيارات اكثر ونرجيكم اكثر حلقات مميزة. يعطيكم الف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله.